يابه صديق وفي. انا اقول لك روح الواثق. يم واحد. واثق اليوتيوب. روح له بسرعه. وين هذا؟ روح له بسرعه مو. هلو حبيبي. عليكم السلام. السلام عليكم. عندك M4؟ يمك دكور. Marked a location. M4 عندك عيني M4، اعطيني اياها بلا زحمه عليك. واثق بسرعه، تعال يمي قدامنا. اعطيني اياها قلبي حبيبي، اعطيني اياها اخوي، نزل لي اياها ال M4. يلا حبيبي اعطيها، لا تخبثها هسه، ما تقول لي شنو. تعطيني اياها او هسه تعطيها لو ما تعطيها. في مال الله حبيبي، في مال الله. نحكي بصراحة. ايش قد يطولون بيها؟ واثق؟ شوف شوف. احكي بصفك هذا، يا علي. اعطيني صوت. يا علي احكي بصفك، يا علي احكي بصفك. شوفوا اسطورة. Awesome. هاي اللقطة ضيم والله. اسمع صوت. لا هذا واحد واثق تلقاه يمك. لا يا هنا. اخي بس. بش. واحد يشرب بس، دير بالك. اوه ال zone. واثق صاير لعب لا تكتيك. ضربتنا عين متت. لا بالعكس. اللي قتله وهو بال zone دخل الله. Awesome. ضربنا عين. عمو صار لعبة كلها تكتيك. ما راح اموت. والله راح شرط اموت. كلها تكتيك. راح اموت. يا مفجر يا مفجر. إيه. Awesome. هذا ابو علي بالبيت، هذا واحد بالبيت. خلاص. هو يقول استخسار. ما شلون بيك لك تبدا اي منه وبقى واحد. لا تسحب رقم 4، شنو عندك؟ شنو باقين 50 وما ادري واه. خليش نشرب بيبسي لا ياخذون من يمي. يلا واحد اريدك تاخذ ال game. ايه اخذ ال game صندحيح. قال ينزل. ينزل. لا لا لا. يلا واثق لنا ال game يلا. والكمبرة شلون مو اخذ ال game؟ تخسرني كل game، مو تخسرني. وين القاه هسه هذا؟ هذا يمكن انا لابس مفسر ستيل. بواحد يخسرني كل game. هسه هو جاي يشوفكم، بس بعد كم كمبر يمكن. خوف. هاي الصخرة، يمكن ورا الصخرة هاي. وانتم والله لو انا كان لا طب يوم ارض بطول. شنو كمبر؟ شنو اخاف منه؟ صح، عاشت ايدك. بيك واحد اطير كل الكلاوات براسي. ماكو واحد اصلا. فعلا. انت سبع علاوي، انت سبع. وين اللي با يدري بيه. خل اشرب بيبسي. لا هو ارجع، روح يعتمد ارجع. على الفريمات، الله شاهد. تدرون البارحة نازل game. ايه. و squad قتلته واحد بيهاجم، استهزئت فيه، فنشته سكين انا وصاحبي. وينه؟ هذا هو ورا هذا هو، هذا واحد تأخر. فنشتهم اثنين. Awesome. سكينك، واحد بعدهم فنشته. بارك الله والله فيك. سقطت الخريطه وهاي. شوف هذا التمثال ما آخر شيء. ينزل عنك زيت، تمثال ما ينزل. اذا نزلت تمثال مال الدق والرقص. اقول لكم زين، هاي تنحسب على الاحصائيات ترى يطلع ماخذ game. اذا نزلت We are number نزلت one. خريطه صخام. والله حلوه، بيها حماس. هتولي حماس يا جاسم. شو وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.